بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ الحسين أبرشيح. مرحبا بكم في أول درس في الكهرباء اللي هو المقاومة الكهربائية قانون أوم، لا ريزيستانس إلكتريك لا لوا دوم، للسنة الثالثة إعدادي. L'électricité est caractérisée par deux grandeurs physiques, le courant électrique et la tension électrique. L'intensité du courant, ou bien le courant électrique continu, est caractérisé par une grandeur physique mesurable appelée l'intensité. L'intensité, son symbole est I, et l'unité internationale est l'ampère. On le mesure à l'aide d'un ampère-mètre. L'ampère-mètre est un appareil polarisé، يعني عندها القطب الموجب والقطب السالب، يعني خصك تحترم لنا إلى قلبنا الأقطاب ديالها غتعطينا واحد الفالور نيجاتيف. وإلا كان عندنا لامبيرميتر إيكوي، يعني ليكوي غتشدنا في المنحى المعاكس، يعني كيكون هادو القطب الموجب والقطب السالب. القطب السالب أو بيان الكومب كتكون فيه واحد البوان. لا ميم شوز عندنا لا طونسيون إلكتريك. La tension électrique est une grandeur électrique mesurée entre les bornes d'un dipôle électrique et le symbole le mesure à l'aide d'un voltmètre. Le symbole de la tension électrique est U. On le mesure à l'aide d'un voltmètre. Le voltmètre la même chose, il est polarisé. Mais كنعرفوا بأن الcourant électrique on le mesure à l'aide d'un ampère-mètre. L'ampère-mètre il est monté en série، يعني كنديرو على التوالي. بالنسبة للفولتمètre il est monté en parallèle، كنديرو على التوازي. Par exemple, si on a un dipôle électrique, peut-être la lampe ou bien la résistance ou bien autre chose. يعني pour dessiner le courant électrique, la tension électrique, le courant électrique كنرمزولو ب I بواحد الفلاش، كنديرو le symbole I اللي قلنا l'intensité du courant هي I. La tension électrique كنديرو une flèche وكنديرو U. Pour la résistance électrique ou bien le conducteur ohmique. Le conducteur ohmique est un dipôle que l'on trouve dans la plupart des appareils électroniques. هاد المقاومة الكهربائية كنلقاوها في مجموعة من الأجهزة الإلكترونية، وهي عبارة عن sous forme d'une على شكل أسطوانة وفيها حلقات ديال الألوان بهذا الشكل. Il est caractérisé par une grandeur physique appelée la résistance de symbole R et son unité légale est ohm. Son symbole est l'ohm. هذا هو الرمز ديال الوحدة ديال la résistance électrique. Nous représentons le conducteur ohmique dans un circuit électrique avec le symbole suivant. يعني الرمز باش كنرمزو la résistance électrique كنديرو واحد rectangle كنديرو R كذا. Donc شنو هو le rôle ديال la résistance électrique. Le rôle ديال la résistance électrique c'est عندنا لا لامب، عندنا ان جينيراتور يعني واحد المولد، وعندنا هنا شنو عندنا هنا عندنا لامبيرميتر. pourquoi parce que il est monté en série. donc الا حطينا avec la résistance درنا la résistance هنايا اش كتلاحظوا بالنسبه للكليراج ديال لا لامب. l'éclairage diminue et le courant électrique اش كيطرا له حتى هو. هنا لو courant électrique عندنا 265. إلا درنا لا ريزيستانس إلكتريك اش كيطرالو كيولي عندنا 152. يعني لو كورون إلكتريك ديموني. يعني لو رول ديال لا ريزيستانس إلكتريك إي دو ريزيستي لو كورون إلكتريك، يعني تقاوم لنا شدة التيار الكهربائي. يعني لو رول ديال لو كونديكتور اوميك إي دو ريزيستي لو كورون إلكتريك، يقاوم لنا شدة التيار الكهربائي بور بروتيجي لي كومبوزون إلكترونيك، من أجل حماية الأجهزة الإلكترونية. Maintenant on passe à la mesure de la résistance électrique. La résistance, يعني le conducteur ohmique il est caractérisé par la résistance. La résistance c'est une grandeur électrique qui caractérise ce dipôle. يعني la résistance يعني المقاومة هي اللي كتميز لنا الموصل الأومي. الموصل الأومي كيتميز بالمقاومة الكهربائية، يعني يقاوم شدة التيار الكهربائي. Cette grandeur son note R كنرمزولو ب R se mesure à l'aide d'un ohmmètre et son unité est l'ohm du symbole ohm. يعني
الوحدة ديالو هي الأوم اللي ميزير عليه دان لومتر. لومتر هو هذا كنشدو الموصل الأومي ديالنا كنبرونشيو لومتر أو بورن ديال لا ريزيستونس. الكوم ها الأوم هنايا كيعطينا لا فالور ديال لا ريزيستونس و بيان على ديال لي كولور لي في لا ريزيستونس ممكن نحدو لا فالور ديالها انطلاقا من هاد الجدول. اي لو سيمبول ديال لومتر هو هذا كنديرو لومتر هذا هو لو سيمبول ديال لانسترومون دو ميزور ديال لا ريزيستونس اللي هو الاوم متر. الجدول كيلخص لينا تو سكون ا في هاد الرابيل يعني الكروندور لانتونسيتي دو كورون لو سيمبول ديالو هي اي. l'unité internationale هي l'ampère. l'instrument de mesure هو l'ampère-mètre. la tension le symbole هو U. l'unité internationale هو الفولت. l'instrument de mesure هو الفولتمètre. la résistance le symbole ديالو هو R. l'ohm et l'instrument de mesure اللي هو الأومتر. قلنا l'ampère-mètre il est polarisé يعني هاد البوان هي الكوم هي النيجاتيف ديالها هي الموان. قلنا l'ampère-mètre il est branché en série. Le voltmètre تاهو polarisé il est branché en parallèle ou bien une dérivation هذا كيدار على التوالي هذا على التوازي. Maintenant on passe à la loi d'Ohm. يعني pour déterminer la loi d'Ohm يعني expérimentalement on réalise le circuit électrique ci-dessus. كنقومو بالتركيب التجريبي اسفله. on fait varier la tension كنقومو بتغيير التوتر ديال المولد. on fait varier la tension du générateur réglable et on mesure à chaque fois la tension. كنقومو بتغيير التوتر ديال المولد وكنعبرو لا طونسيون بين مربطي المولد وكنعبرو لانتونسيتي دو كورون كي لو ترافيرس وكنعبرو التيار الكهربائي اللي كيمر من هاد الكونديكتور اوميك. قلنا بوغ ميزوري لو كورون الكتريك لانتونسيتي دو كورون الكتريك كنستعملو لومبيرمتر. لومبيرمتر اللي برونشي اون سيري كنديرو لومبيرمتر على التوالي. اي بوغ ميزوري la tension on utilise le voltmètre. Le voltmètre est branché au borne de la résistance en dérivation. كنديرو على التوازي نديرو على التوازي. ملي كنفاريو لا طونسيون حنا كنبدلو لا طونسيون كنعبرو الكورون وكنعبرو لا طونسيون الكتريك بهذا الشكل. يعني عندنا هنايا كونديكتور اوميك عندنا الفولتمتر هو اون ديريفاسيون عندنا لومبيرمتر هو اون سيري على التوالي والفولتمتر على التوازي. هنا هاد الكوم هنا فين كاين القطب السالب كنلصقو مع القطب السالب ديال المولد وهنا القطب الموجب كنلصقو مع القطب الموجب ديال المولد وكنقوم بتغيير التوتر الكهربائي وكنقيسو التوتر بين مربطي الموصل اومي وكنقيسو التيار الكهربائي. مثلا عندنا هنايا غيرنا التوتر عندنا هنايا 0.47 عندنا هنا 1.84 هي 1.84 0.74 كنواصلو بهاد الطريقة. اش كنلاحظو ان هاد لي فالور هاد لو رابور U sur I reste constante يعني invariable هي 3.9 3.9 3.31 et ainsi de suite. هنايا في التجربة اللي عندنا 0.02 0.04 0.06 en ampère يعني ملي امبير. هنايا لا طونسيون هنايا لانتونسيتي عطاتنا لو رابور U sur I عطانا 100. هاد 100 اش كتلاحظوا في هاد لو رابور هاد لو رابور ريست كونستانت بوندون لي ميزور يعني U sur I كيساوي 100 فولت على لامبير يعني لونيتي ديال الطونسيون هي الفولت لونيتي ديال l'intensité du courant est l'ampère. Et le volt à l'ampère, c'est l'unité l'ohm. Cette constante U sur I est la résistance. Had U sur I هي المقاومة الكهربائية ديال الموصل أوم. هي la résistance اللي شفنا في التجربة كتساوي 1 أمبير. Maintenant on passe à la traçage ديال caractéristique ديال courant tension ديال conducteur ohmique. عندنا هنايا هاد الطابلو عندنا U عندنا I. On trace U en fonction de I. كنقومو برسم مميزة ديال الموصل أومي U بدلالة I. كنلاحظو c'est une fonction linéaire هي عبارة عن دالة خطية اللي هي U est égal à R fois I يعني لا بونت بين المعامل الموجه ديال
هاد الدالة هو لا ريزيستانس ديال لا كونديكتور اوميك اللي هي U est égal R fois I. U la tension يعني l'unité ديال la tension هي الفولت. R la résistance l'unité internationale هي l'ohm. I l'intensité du courant اللي هي l'unité internationale ديالها هي l'ampère. دابا ندوزو إلا بغينا نتعاملو مع هاد لا لوا دوم. عندنا U est égal à R fois I. عندنا R U I وقال لنا نقلبو على U لا طونسيون. لا طونسيون هو المجهول عندنا كنجيو ديريكت كنطبقو هاد لا غولاسيون مي ا كونديسيون خصو يكون الار بالاوم و اي بالامبير. ماتنون الا كنا كنقلبو على ار يعني عطانا U و I وكنقلبو على R يعني R est égal à U sur I. U مقسومة على U. Très bien. Maintenant il عطانا U و R وقال لنا نقلبو على لو كورون électrique يعني كنقلبو على l'intensité du courant électrique I يعني I est égal à U sur R et est égal à U sur R. Nous avons les exercices d'application. On a 3 exercices d'application. Un conducteur ohmique de résistance de 1000 ohms est parcouru par un courant de 220 000 ampères. À quelle tension est-il soumis? يعني عندنا واحد الموصل اومي المقاومة ديالو هي 1000 اوم ويمر منه تيار كهربائي 220 ميل امبير. قالك حدد التوتر الكهربائي يعني غنقلبو على U يعني غنقلبو على U كنجيو ديريكت كنطبقو هنا العلاقة ديالنا ديال قانون اوم. التمرين الثاني قالك ان كونديكتور اوميك ترافيرسي بار ان كورون دو 10000 امبير يعني عندنا واحد الموصل اومي كيمر منه واحد التيار كهربائي 10000 امبير. كون il se met à une tension de 20 volts. إلا كان فيه واحد الطونسيون ديال 20 فولت قالك كاين فالور دو لا ريزيستانس شحال هو القيمة ديال المقاومة الكهربائية. عطينا هنايا لو كورون إلكتريك وعطانا لا طونسيون قالك حدد لي المقاومة الكهربائية. Très bien. Maintenant on passe à l'exercice numéro 3 قالك quelle intensité traverser un conducteur ohmique. المطلوب منا هنايا l'intensité du courant يعني I de résistance 400 ohms. عطانا la résistance تاعها 100 ohms. Celle est soumis à une tension de 40 volts. إلا عندنا واحد الطونسيون اللي هو 40 فولت يعني عندنا عطانا المقاومة وعطانا لا طونسيون وقالك حدد لانتونسيتي كنقلبو على I. متنساوش الوحدات خص تكون عندنا بميل اوم. خص تكون عندنا الوحدة ديال I بأمبير الوحدة ديال ريزيستانس بالأوم والوحدة ديال لا طونسيون اي لو فولت. متنساوش ديرو جيم واشتراك وتفعيل جرس الاشتراك ليصل لكم جميع الدروس التي سأقوم ببثها. وكذلك متنساوش ديروا تعليق على الدرس كي جاكم واش عندكم شي اسئله اللي عنده شي سؤال يحطه في الدرس. وفيما يخص الدروس السابقه اللي ما فهمش شي درس حط العنوان ديال الدرس كي اقوم به تنزيل الفيديو الخاص به.